comment calculer la valeur rendue du chantier. هذا هو الكونتكست aujourd'hui. خليك معايا تسير لا فيديو. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va commencer le module EDP, c'est-à-dire étude des prix, chapitre 2. Voilà donc chapitre 2 qui concerne la valeur rendue de chantier. القيمة الراجعة للورش. القيمة اللي كترجع لنا للورش. Voilà. Donc شنو هي داك الثمن اللي غيتقام عليا من الفورنيسور jusqu'à le chantier. Voilà donc, غادي نشوفوا exemple 1 comment calculer la valeur rendue de chantier. يلا مسيو جد لي ورقه ستيلو كالكول يلا بينا نبدا. واش دار مسيو؟ وي مسيو معاك انت كتسمعني ولا مادموزيل؟ جيب ورقه وستيلو كالكول نبداو في التمارين. ما تفرجش دابا جيب ورقه وستيلو نبداو يلا. صافي مشينا سير على الله. Voilà donc exemple 1 qui dit une entreprise fait livrer 180 sacs de CPG 35. يعني عندنا واحد المقاولة بغات تنقلنا واحد 180 sacs ديال السيمون type de CPG 35. Valeur d'achat net de remise 55 درهم par sac. عندك القيمة الشرائية الصافية دايره تقريبا الثمن ديالها داير 55 درهم بار ساك. لو فورنيسور برون لو ترونسبور 300 درهم. قال لك الفورنيسور حسب عليك الترونسبور 300 درهم اي 10 دراهم باغ باليت. وقال لك 10 دراهم الباليت اللي تحط عليه السيمون الخشبه تحط عليه السيمون 10 دراهم باليت. بوغ لو ديشارجمون ملي تجي انت ديشارجي الكاميون اللي تجيب انت من الفورنيسور سيمون قال لك 10 دراهم باليت. نتايا قلت لي الفورنيسور خاصني لي ساك دو سيمون قال لك صافي انا نتكلف نجيب ساك سيمون فوالا. ولكن ضروري غيجيبوك فوق الباليت ما يجيبكش هو الباليت ما يديرش هو الساك دو سيمون فوق نيشان الكاميون بلا ما يدير الباليت راه يطرطق لك الخناشي. دونك ضروري يجيهم في الباليت فوقاش هو غيحسب عليك الباليت حتى يجي لعندك. احنا نشوفوا كيفاش غيوقع باغ باليت بوغ لو ديشارجمون. قال لك 30 sacs par palette. كل sac كل palette كيزنا 30 sacs. Le chantier étant plutôt difficile d'accès le fournisseur. شنو قال لك؟ قال لك الشونتي ديالك نتايا صعيب باش يستقبل داك السلعه السيمون اللي غادي تجي. انت وقفتي عليه دابا. Le fournisseur a déchargé à proximité et vous demandez à 4 personnes de votre entreprise de stocker les sacs. نتايا monsieur le fournisseur يجيب لك الساك دو سيمون اللي عندك ياك و الباليت غيعطيهم لك معاهم. يعني ضروري غيعطيك كل ساك دو سيمون كل 30 ساك دو سيمون يعطي لك مع باليت واحد. Et vous demandez à 4 personnes de votre entreprise de stocker les sacs. واحتاجيتي واحد 4 personnes طلبتي منه واحد 4 personnes باش يعاونوك في الشركة ديالك. جابك السيمون واحتاجيتي يا مسيو انت ما عندكش لي زوفريي واحتاجيتي حتى اللي خاصك يديشارجي لك داك الساك دو سيمون عطاك 4 ديال لي زوفريي ستوكي لي ساك سور لو شونتي 4 heures au total. غيخدموا معاك 4 سوايع في التوتال كاع. ديبورسي اورير موين يعني التسبيق الساعي اللي يحتاجوه المتوسطين شحال 12 درهم بار اور. كيخدم معاك 12 درهم الساعه وما يخدموا معاك 4 سوايع وبيهم 4. شنو هو الكيسيون
calculer le coût hors taxe rendu de chantier d'un sac de ciment. Coût hors taxe ولا كيتسمى VRC, la valeur rendue de chantier. اللي تقام علينا sac de ciment من الفورنيسور jusqu'à الشونتي ديالنا hors taxe بدون ضريبة. واخا مسيو نبداو. كنديرو واحد الطابلو ديالنا مسيو، كنديرو فيه ديزينياسيون، فيه 7 الخانات. الخانة الأولى ديزينياسيون، l'unité, valeur d'achat, transport, manutention, charges complémentaires et VRC. Désignation عندنا مسيو سيمون، type ديال سي بي جي 35 ماشي 45 ولا 55 35. دابا ان شاء الله تشوفها معايا في اوتر موديل ماتريال كونستركسيون علاش كنرمزو ب 35 ولا 45 ولا 55 اسي سويت. دونك سي بي جي ديال 35. لونيتي ديال سيمون صاك باش نعرفوا شحال من صاك. دابا نحسبوا حنا ديال اون سول صاك، صاك واحد غنحسبوه شحال غيتقام علينا من الفورنيسور جوسكا الشونتي ديالنا. ديك الساعات كتضرب عدد السيكالات ديال السيمون كتعرف شحال يتقام لك كلشي. فالور داشا شحال قلنا فالور داشا؟ قال لك 55 درهم بار صاك، دونك 55 درهم بار اونيتي، اونيتي هي الصاك. ترونسبور شحال قلنا؟ قلنا 300 درهم اللي نجيب لك داك الخناشي السيمون تعطيني 300 درهم، دونك 300 درهم غنقسموها على شحال من صاك عندنا؟ 180 مسيو. صافي كومبيان؟ تعطيك 300 درهم 180 تعطيك شي 1.067 واقيلا. شوف 1.66 ماجوري مسيو تعطيك 1.67. خذها مسيو لو شيفر ابخي لا فيغول ماجوراسيون 67 درهم بار صاك اللي يتقام عليك الترونسبور. ويعطيك قال لك نحسب لك انا 300 درهم ترونسبور ونجيب لك لي صاك ديال سيمون كاملين، ولكن قال لك الترونسبور نحسب لك 300 درهم وانت عندك 180 صاك. دابا 300 درهم تقسم على 180 صاك باش تعرف كل صاك شحال يتقام عليك غير في الترونسبور. 1.67 درهم بار صاك. مانيتونسيون عندك مسيو نتايا، لا مانيتونسيون هي لي شارج ديالو، لي شارج و ديشارج. شنو عندك مسيو؟ عندك 12 الساعة 12 درهم بار ساعة اللي كيخدم لك لوفريي، اضربها في 4 السوايع، اضربها في 4 ليزوفريي اللي خدامين، غتقسمها على 180 صاك. 12 درهم كيخدموك في الساعة، اضربها في 4 السوايع اللي يخدموا لك، ضربها في 4 الاشخاص، كل واحد غيخدم لك 12 درهم الساعة اللي يخدمك 4 السوايع ب4 بيهم، غتقسم على 180 صاك اللي خاصك نتايا مانيتونسيون. دونك شحال تجينا؟ تجيك يا مسيو 12 ضربها في 4 في 4 على 180 كتجيك يا مسيو 1.06 مور 6 دونك 1.07 ماجوري يا مسيو. لو شيفر ابخي لا فيغول 1.07 درهم بار صاك. دونك داك شحال يتقام عليك الصاك باش تهزو وتشارجيه في الكاميون وتعاود تيشارجي يتقام عليك 1.07 ياك. باش تشارجيه بعدا شارج كومبليمونتير. شارج كومبليمونتير شنو عطانا مسيو؟ قال لك هو 10 درهم بار باليت ياك. انت عندك كل باليت بوغ لو ديشارجمون. انت قلتي لي جيب لي لي صاك دو سيمون ياك، يدبر راسهم يجيبهم فين ما بغاو، وديجا راه فورنيسور عارف فين يحط لي صاك دو سيمون، يحطهمش نيشان على الكاميون يطرطقوا له خناشه. من يجي عندك الشونتي راه يتحاسب معاك. شنو قال لك؟ انت ما عندكش الباليت وخاصك الخدام. قال لك هو باش نديشارجيك داك الخناشي السيمون اللي جبتهم كانوا في الكاميون نعطيك 4 الخدامه نجيبهم معايا من عندي، خاصك تخلصهم لي في الديشارجمون. حسبتي انت شحال يتقام عليك في الشارجمون؟ قال لك هو الديشارجمون باش يحطوك في داك لي صاك دو سيمون فوق الباليت. دونك شنو قال لك؟ 10 درهم بار باليت، وكل باليت عندنا كيزيد 30 صاك. انت باش تاكد مسيو ماشي يقول لك هو مرحبا صاك باليت يهز لك صاك واحد سيمون ولا 2 صاك تقول له صافي الله يسخر. لا مسيو ما كتعرفش تكالكولي، يحط معاك شي كونطابل فوالا. دونك كدير 10 درهم اللي قال لك هو الباليت، ولا اجي نقسمو على 30 صاك نشوف شحال يتقام عليا كل صاك بار باليت. 10 درهم على 30 صاك شحال تجينا؟ جاتك مسيو
0.33 جينا مسيو 10 نقص منها هذا 30 0.33 0.33 درهم بار ساك اللي يتقام عليا في ذاك الباريط. دونك في ار سي فالور روندي دو شونتي كنجمع هذا زيد عليه هذا زيد عليه هذا زيد عليه هذا، يعني 55 كنجمع ماشي كنضرب. اتونسيون 55 زائد 1.67 زائد 1.07 زائد 0.33 كتعطيني مسيو 58 0.7 58 سي لا 0.7 درهم بار ساك. دونك داك لو ساك دو سيمون من عند الفورنيسور جيسكا الشونتي ديالي تقام عليا 58.0 درهم بار ساك. هادي هو في ار سي. ابخي اوتر فيديو ان شاء الله غادي نشوفو كومون كونتينيي لو كالكول ليتيد دو بري. كنحبسوش حد في ار سي كتكالكولي لي بورسي اوريد ولا مان دوفر ان شاء الله نشوفو مع الشابيتر الاولى شابيتر 3 لي بورسي سي كانسي دو سويت تكمل توصل دوفي كونسيتاتيف انستيماتيف. فوالا دونك هذا هو الكونتكست اليوم. ان شاء الله في اوتر فيديو غادي نشوفو شي اكزرسيس واحد اخر. نتمنى مسيو تكون كالكوليتي معايا وفيريفيتي باش ترسخ لك المعلومه وعاودت ليكزامبل. ان شاء الله في اوتر فيديو غادي نبداو في التمارين. الوغ دونك هنا كنوصلت لنهايه لا فيديو. الوغ نشوفكم فيديو جاي.